زي ما وعدتكم في الفيديو اللي فات ان احنا هنتكلم دلوقتي عن رد فعل رضا عبد العال، والفيديو اللي فات كنا بنتكلم عن رد فعل عمرو اديب بعد فوز الاهلي على الترجي التونسي، وكان تعليقه مهم جدا جدا. اللي فاتوا الفيديو ما شافوش هحط لكم اللينك في اول تعليق مثبت وفي صندوق الوصف عشان تقدروا تدخلوا تشوفوه بكل سهولة. ودلوقتي نشوف رد فعل وتعليق رضا عبد العال بعد مباراة الاهلي والترجي التونسي، ويشتم مرتضى منصور ومدرب الزمالك. وقبل ما ندخل في تفاصيل الخبر، لو انت اهلاوي اصيل اضغط لايك واشترك في القناة لنرى كم عدد محبي النادي الاهلي. بعد مباراة الاهلي والترجي التونسي في مباراة ذهاب في نصف نهائي دوري ابطال افريقيا، فقد صرح رضا عبد العال وقال الاهلي كبير افريقيا ولعب مباراة كبيرة جدا، ونتيجة هتريح الاهلي في لقاء العودة، ولاعبين الأهلي عملوا اللي هم عايزينه في المباراة. وكولر ده مدرب عالمي، وقلتها كتير قبل كده، ده مدرب فاهم وعارف هو بيعمل ايه كويس، بقى بيلعب بحذر بره الأرض. هو ده اللي يتقال عليه مدرب، مش زي مدرب الزمالك اللي جاي ياكل عيش على قفا الزمالك والزملكاوية. وبحيي لعيبة الأهلي، بصراحة كانوا رجالة ويستاهلوا أي مديح وإشادة، لأنهم لعبوا مباراة كأنهم بيلعبوا في مصر بالظبط، مش في تونس ولا على ملعب الترجي. الأهلي هيوصل للنهائي وهياخد دوري أبطال أفريقيا، وافتكروا الكلمتين دول عشان لما يفوز الأهلي بالبطولة تقولوا رضا عبد العال قال إن الأهلي هياخد دوري أبطال أفريقيا، لأنهم يستحقوا بصراحة. عندهم إدارة محترفة، مش زي إدارة الزمالك ومرتضى منصور اللي واخدين النادي سبوبة عشان يسترزقوا منها. ربنا يكون في عون الزمالك وجماهير الزمالك وكل الزملكاوية بعد ما مرتضى هرب وبوظ النادي. وهو ده كان رد فعل وتعليق رضا عبد العال بعد مباراة الأهلي والترجي التونسي في نصف نهائي دوري أبطال إفريقيا. وختاما، لا تنسى ذكر الله والصلاة والسلام على رسول الله، ولايك واشتراك منك للقناة دعما منك للقناة، وحتى يصلك منا كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله.